السلام عليكم. اجي اختي نشارك معكم الفطور ديال اليوم. عرفتوا الفطور تاع اليوم خفيف ظريف. درت هاد الطويجين هذا ديال كفته الحوت، ودرت هاد المخمرات وصافي. درت واحد الشوربة تاع ال courgette اللي كتجي بنينه بزاف. المهم انا حاولت اليوم ندير اي حاجة بسيطة، اي حاجة اللي دغيا دغيا، لانه الوقت ما عنديش اليوم الحد. كتكون عندنا الخدمة في الصالون، واخا ما كانش شي خدمة، المهم غير شي كليانات كانوا محتجبات ما قديتش نصورهم، ما يمكنش نصور المحتجبات، داكشي علاش اكتفيت بهذا الشيء تاع الكوزينة. المهم هنايا خديت الدقيق، كندير زلافه ديال ال force وزلافه الفينو، ودرت معاهم شوية الخميره وواحد رشيشه ديال الخل ومعلقة كبيرة ديال الزبدة. هانتوما الزبدة كتعطيه واحد الرطوبيه زوينة. درت هنا خمارة ديال الحلوة، ودرت واحد المعلقة، قول جات معلقه ديال الخميره الفورية. المهم هنايا صافي غنخلط كلشي وغنخلي العجانه تعجن ليا. عرفتي راني جيت حتى 4:30 عاد دخلت للدار. ملي خرجت هكاك مع 11، خرجت مع 11 تاع الصباح، مشيت نخدم. من الخدمة مشيت لل marché تقديت داكشي اللي خاصني، عاد جيت نكمل. عرفتي راه تنزرب حيت دغيا المغرب كتأذن. شكون اللي تيغلبها الوقت بحالي؟ غيقولوا لي شكون اللي كيغلبها الوقت بحالي. المهم هنايا درت هذيك العجينة، درتها في ميكا وسديت عليها تيتضاعف لها الحجم ديالها. عاد غادي ندوز هذا نقرصها، لانه كل ما خليتو ديك العجينة يتضاعف لها الحجم ديالها كل ما كتجي زوينة. صافي هنا دزت غادي نصايب الكفتة تاع الحوت، لانني عاد مشيت لل marché جبتو دابا، وعاد جيت غسلته ونقيته، داك الغسيل ديالو تيشد اليد. المهم هنايا عندي هنا البهارات، عندي هنايا الزعتر، معلقه ديال الزعتر، البهارات تاع الحوت اللي حداها، عندي الثومه، البزار، سكينجبير والتحميره. صافي انا تيعجبني السكينجبير نديرو في الحوت، كاين اللي ما كيبغيش يديرو ما يديروش. صافي هنايا دزت تنطحنو، و surtout داك الزعتر راه كيعطيه نسمه زوينة فاش كطحنوه معاه بحال هكا، كيعطيه واحد النسمه بنينه وبحال كيحيد ديك السفوريه الحوت. صافي هنا ملي طحنته مزيان في هذيك ال hachoir مع الثومه وكل شيء، دزت ضفت هذاك هاد يا ربي ما بغات كاع تخرج ليا من فمي الروز ضفت الروز صافي مع القزبر ومعدنوس كشتو معايا. صافي طحنتهم مزيان، ودزت نفس البهارات اللي درت في الحوت درتهم هنايا في هاد الطاجين. المهم تما درت مطيشه محكوكه، حكيت مطيشه، زدت عليها البصله، راه كتشوفوا معايا ديك البصله الخضاريه كتجي بنينه. هذه راه بهارات تاع الحوت. وتما درت حامض مصير ومطيشه الحك كانت عندي في ال congélateur، هي والقزبر ومعدنوس تيكونوا في ال congélateur بعدا، هادوك راه تيسهلوا علينا المأموريه. صافي هنا درت غندير الاقامة. ها نتوما هنا درت التحميره وتنحك الثومه، لان الحوت كيبغي الثومه، ولكن واخا هكاك ما خصناش نكثروها في رمضان، مكروهة الثومه في رمضان. صافي هنايا ها نتوما تتشوفوا تنحكها بالقشره ديالها، كتهبط غير الثومه وكتبقى القشرة ديالها الفوق. المهم صافي هنايا غادي نشحرهم مزيان مزيان. راه كبيت شوية ديال الزيت، الا بان لكم راه الزيت كبيتو. صافي غادي نشحرهم مزيان مزيان. هذا الشيء هذا تيقرب بحال تقرب الذوب ليا البصله. هنايا صافي خديت داك الماء ديال الحامض مصير، لانني ما درتش الملحة نهائيا. انا اغلبية كنملح بالماء ديال الحامض، الماء اللي كيترقد به الحامض كنملحو. وهنا درت ورقة سيدنا موسى، هي هذه اللي ما تعرفهاش، ورقة سيدنا موسى حتى هي رفيقه ديال الحوت، كتجي مع الحوت زوينة. صافي شحرت هادشي مزيان مزيان، وغادي ندوز غادي ندير المريقه. صافي هنايا درت هاد الكاس الماء، ولكن الماء واخا ديروا الماء راه الحوت اللي طحنت خلطت معاه الروز، وداك الروز كيشرب الماء، ما تخافوش من الماء راه كيشرب الماء، هذه مجرباها. صافي درت هنايا تندير داك الحوت كويرات. هاد الطويجين تيجي بنين بزاف بنين بزاف بالنسبة للناس اللي ياكلوا الحوت. انايا راه عندي واحد المشكل، ما عنديش مع الحوت نهائيا. عرفتي راه طيبته كليت واقيلا نص كركوبه اللي كليته بزز باش دوزته من فمي سبحان الله العظيم ما عنديش مع الحوت. صافي هنايا درت فليفله حارة ملي طاب، فليفله حارة جبتها من ال congélateur تنغسلها وكنديرها في ال congélateur تنجبدها. بحال هكا تنطفي على الطاجين، عاد تنديرها يلاه كتجيني نيشان كطيب معاه، لانها déjà طايبه بالفريغو. صافي هنا درت غندير شوربة تاع ال courgette. هانتوما شفتوا معايا ال courgette و les épinards. عرفتي كتجي هاد الشوربة كتجي غزاله كتحمق، غير جربوها البنات، خفيفة وكطيب في اخر لحظة. انا قلت لكم غندير داكشي كله اللي دغيا كيطيب تيوجد، لان الوقت ما عنديش. جيت حتى 4:30 عاد غسلت الحوت، عاد رديت العجينة تعجن، عاد صايبت هذاك الطاجين، عاد درت هكا تنصايب هذه اللي دغيا كطيب même pas ربع ساعة كطيب. درت ال courgette، درت معها بطاطا كيف ما شفتوا معايا، مثلا كيلو تاع ال courgette القرعة الخضراء كندير معاها بطاطا وحده، وكندير معاها بصيله، وكندير les épinards وهذا ومعلقة تاع البزار، شوية ديال الملحة. الا بغيتو تضيفوا معلقه ديال الزبدة، انا ما درتش الزبدة حيت في الاخر غندير الفرomاج. صافي وكندير الماء وكندير الطيب مع الماء. صافي غير المليحه وشوية ديال البزار، ما كندير حتى شي حاجة من اللقامه الاخرى. صافي دزت هنايا غادي ندير عصير ديال l'avocat. المهم اليوم كلشي خضر، الشوربة خضراء والعصير l'avocat خضر. كل نهار ورزقوا، هادشي اللي كاين الحمد لله على هذا الرزق، اللهم ادمها نعمه يا ربي. صافي هنا دزت غندير داك العصير l'avocat، ما غنحليه ما غنديرش السكر، غنحليه غير بالتمر. عرفتي تيجي زوين العصير. الا بغيتو ديروا الحلاوة ديروها غير بالتمر، تفاداو الحلاوة شوية، حنا تنبقاو غاديين كنكبروا في السن وخصنا نقصوا الحلاوة. صافي ها نتوما طابت ليا هاد ال courgette، درت معاه حتى الروز. الا راك شفتوني فاش درت الروز انا ما قلتهاش لكم. المهم درت ال courgette معها بصيله، معاه les épinards ومعاه هذاك الروز، لان الروز تيجمعها ما كتبقاش جارية. باش ما كنديرش الروز كتجي جارية. صافي هنايا كيف ما شفتوا معايا بحال ديك المريقه شربات الماء، شرب الروز شرب داك الماء، كيبقى غير شوية كيجي خاطر. كندوز كندير معاه الحليب والفرomاج. هانتوما تتجي ديك النسمه ديال الحليب مع الفرomاج مع ديك المكونات، كتجي واحد الشوربة زوينة شهوة منها، غيجربوها زوينة للناس اللي عندهم المعدة ما كدارش في المعدة، وزوينه للدراري الصغار، وخفيفة خفيفة على المعدة ما ثقيلاش، surtout سواء في الفطور او في السحور. حتى السحور يمكن تنفعكم تسحروا بها. هانتوما جات الشهوة منها. داكشي علاش انا درت معكم كلشي خفيف اليوم، دغيا درت داكشي اللي كيوجد دغيا. المهم هنايا ها هي العجينة ديال المخمار، راه هي ضاعف ليها الحجم ديالها. صافي قطعت ديك الميكا لان الوقت مشى، ما فيا ما نبقى نحل في الميكا. صافي دزت هنايا كنلولبهم باش غادي نقرصهم. ها هما في التكراس خاصهم يتقرصوا رقاق بزاف، لان déjà كتكون العجينة خامره. صافي كنرققهم، كنرقق نرقق نرقق مزيان مزيان. هنا راه صورت غير بيديا، وفي الاخر ما تيبغيوش يتقرصوا ليا باليد، كنقرصهم بالدلاك، الدلاك اللي كيعبر عليهم. صافي هنايا دزت كنطيبهم. هانتوما كيجيو زوينين وخفاف. انا حاولت ندير كلشي اليوم خفيف، ما نديرش قوة المكونات، لانه هذا فاش كندير داكشي اللي كان التعمار تيشد ليا اليد، هذاك بعدا كيكون عندي الوقت. ولكن اليوم الحد راه الوقت ما عنديش نهائيا، واخا هكاك تنحاولوا نوفقوا ما بين الخدمة على برا والخدمة في الدار. وفاش مشيت للصالون راني هذا كانوا غير محتجبات، ما صبتش كندير ونصورهم. شوفوا يا اختي الشتا تبارك الله، الصلاة على النبي. ايوا اختكم غادا تخرج دابا فهاد الشتا هادي، نخرج نخدم. عرفتي خارجه دابا نخدم هاد الليل. نهز مضلي بعدا، هانتوما نضل غادا انا ومضلي. عرفتي الشتا خيط من السما، الحمد لله اللهم اديمها نعمه. المهم نمشيو نتحركوا، شي كليانات قالك اجي صايبي لينا. صافي دابا ملي ساليت غادي نمشي نخدم. هانتوما يدي الماء تبارك الله. اختي اش غنقول لكم، انا وصلت للصالون ولي غيفزق ليا التليفون. دخلي يا اختي. جاية بالتصوير ديالي. ويلي ويلي بلاتي نحبس.